فيديو النهارده بقى هيكون في حتة تانية خالص. النهارده هنعمل بسكوت جوز الهند. بجد يا جماعة البسكوت ده منقول في حتة تانية خالص، طعمه بجد مفيش احسن من كده. هنجربه في 10 دقايق، هنعمله والمقادير عندنا في كل بيت. نشوف الفيديو للاخر، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك. يلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة هنا معايا كوباية زبدة قليلة. الكوبايه الزبده يا جماعه تكون بدرجه حراره المطبخ، والكوبايه اللي موجوده عندنا في كل بيت يعني 200 جرام من الزبده. زي ما انتم شايفين كده الزبده يا جماعه تكون مرهميه، لان النهارده انا مش هستخدم ولا عجان ولا مضرب كهرباء ولا اي حاجه. النهارده هنستخدم ايدينا وهنستخدم المعلقه، مفيش غير كده. النهارده بسكوت هنخلصه في 10 دقايق. طبعا احنا النهارده هنعمل بسكوت بقى بجد ولا اروع. الزبده النهارده دي معايا زبده نيوزيلندي. طبعا لو انت حابه تبديل الزبده بزبده عاديه او نص زبده ونص الزيت مفيش اي مشكله، بس انا حبيت انقل طعم بسكوت كنا بندوق زمان يا جماعه، البسكوت اللي احنا كنا بناكله في العلب الصفيح. انا عايزه انقل الطعم بصراحه تبقى الاصل او كما انزل. بجد هنخلي طعم البسكوت ده في حته تانية خالص، ومفيش فرق بينه وبين بسكوت العلب الصفيح. وحطينا على كوبايه الزبده نص كوبايه سكر بودر، وابتدينا نقلبها بالمعلقه كده زي ما انتم شايفين، عشان زي ما احنا متفقين ان احنا مش هنستخدم النهارده ولا اي آلة ولا عجان ولا مضرب كهرباء ولا اي حاجه، نستخدم ايدينا وهنستخدم المعلقه. حطينا عليهم نص كوبايه من الجوز الناعم المبشور، وبرده هقلبها كمان عشان نطعم البسكوت بتاعنا او نعزز طعمه. هنحط معلقتين من اللبن البودر لو متواجد مفيش مشكله، لو مش متواجد مفيش مشكله يا جماعه. بس بجد احنا هنا بنعزز الطعم قوي، وفي نفس الوقت بيدوا لون حلو للبسكوته وهي في الفرن. فاحنا بنعمل الحاجه يا جماعه بتكون طعمها حلو، متكلفة علشان تطلع بجد منقولة في حتة تانية خالص، مع معلقتين من النشا مش هرميين قوي زي ما انتوا شفتوا كده. وبدمج كل المكونات مع بعض وبرضه بالمعلقة. النهاردة زي ما احنا متفقين ايدينا اللي هتشتغل، مش هنشغل عجان ولا مضرب كهرباء ولا اي حاجة. بندمج المكونات كلها مع بعض لغاية ما بتبقى بالطريقة دي زي ما انتوا شايفين. وبعد كده هنحضر ونشوف هنعمل ايه. بس ما ننساش في نهاية ما احنا بنشتغل هنسخن الفرن بتاعتنا على درجة حرارة 170، بياخد حوالي تلت ساعة. الرف الوسط يا جماعة. هبتدي هنا ان انا اوري البيكنج باودر بتاعي يا جماعه، ده النوعيه اللي انا بستخدمها. هشوف بقى الدقيق اللي انا استخدمته. انا استخدمت هنا دقيق سنبله الفرات لجميع الاستعمالات، ولازم كمان يا جماعه ننخل الدقيق بتاعنا على اي بسكوت، بننخل الدقيق بتاعنا. انا هنا استخدمت كوبايه ونص من الكوبايه اللي انتوا شايفينها ديت، كوبايه الشاي اللي موجوده عندنا في كل بيت، استخدمت منها كوبايه ونص بس. يبقى الاجمالي دقيق بتاعي كوبايه ونص بس. بس طبعا بالنسبه لاي دقيق يا جماعه بيختلف طبعا من دقيق للتاني، فبتنزلي بالدقيق بتاعك واحده واحده. وحطيت ربع معلقه من البيكنج باودر زي ما انتم شايفين كده. اهم حاجه يا جماعه ما نكترش في البيكنج باودر، علشان طبعا احنا مش بنحط بيكنج باودر في البسكوتات، بس انا حبيت ان انا احط شعرايه البيكنج باودر دي، علشان احنا يعني يا جماعه مش هنفرش البسكوته بتاعتنا، لا احنا بنديها من جوه زي كده هشاشه علشان ما تبقاش مكتومه قوي. زي ما انتوا شايفين كده العجينه بتاعتي كده تمام، بس لسه هنزل بنص كوبايه التانيه. ما يقعدش يا جماعه ازود في دقيق، كوبايه ونص بس. طبعا الناس اللي هتحط زيت مع الزبدة فممكن الزيت يستخدم اكتر من كده دقيق، يعني ممكن تاخد ربع كوباية كمان. لكن هنا علشان هو زبدة بس، عشان انا حابة انقل الطعم الاصلي بتاع بسكوت الزبدة، نزلت بكوباية ونص بس. استخدمت سنبلة الفرات لجميع الكعك والبسكوت. بشوف بقى العجينة بتاعتي هل هي بتشقق او ما بتشققش، او هي كده اكتفت او محتاجة سوائل. لا انا هحط لها كمان معلقتين من اللبن الحليب، علشان تبقى البسكوتة بتاعتي ما فيهاش اي تشققات، حتى لو ما تدخل الفرن ما تشققش ولا اي حاجة. العجينة بتاعتي ناعمة بصراحة، وشكلها ولونيتها في حتة تانية خالص. نمشي يا جماعة بالظبط على الطريقة والمقادير، هنطلع احلى بسكوت جوز الهند. زي ما انتم شايفين هي مش مشققة، بس انا حابة ان انا اطعمها كمان بمعلقتين من اللبن الحليب. حطيت لها معلقتين اللبن الحليب زي ما انتم هتشوفوا كده.
وحضرت كمان نص كوباية من الجوز الناعم المبشور علشان هغمس البسكوتة بتاعتي في الجوز. وما ننساش نشغل الفرن زي ما احنا متفقين ان احنا على 170 رف وسط، هياخد تلت ساعة لغاية اللون بتاعه من تحت ومن فوق كده ما يديني اللون الذهبي. بسكوتة بتاعتي حكاية بتتكلم عن نفسها يا جماعة بجد، في حتة تانية خالص. بس برضه حاطط لها معلقتين اللبن، رغم ان هي ما بتشققش عشان طبعا احنا ما كبسناهاش دقيق، بس زي ما انتوا شايفين حطيت لها معلقتين اللبن بجد برضو هيخلوا طعمها في حتة تانية خالص. احنا بنطعم الحاجة بتاعتنا يا جماعة بصراحة عشان طعمها يبقى يعني بيختلف يا جماعة عن طعم الشارع او طعم اي حاجة تانية. زي ما انتوا شايفين كده ابتدي بقى ان انا اكورها واحطها في الصاج بتاعي، وبعد كده زي ما انتوا شايفين بغمسها في جوز الهند. بس كده زي ما انتوا شايفين، بس بجد النتيجة هتكون مرضية جدا بجد يا جماعة. البسكوت هتنقل في حتة تانية خالص. هنا بعد ما خلصناه رصيناه في الصاج، وبعد كده دخلوا الفرن وتلت ساعة زي ما احنا متفقين، وطلع بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. بجد البسكوتة طعمها وريحتها قلب الدنيا، طعمها في حتة تانية خالص بجد، حكاية وريحتها من الاخر وقرمشة بقى مفيش كلام. هتجربي الطريقة وتمشي بالظبط على الطريقة والمقادير، فعلا هتدوقي احلى بسكوت بجد انتي ما دقتوش قبل كده. شايفين من جوه يا جماعة عاملة البسكوتة ازاي، قرمشة بجد في حتة تانية خالص. بجد يا جماعة البسكوت ريحته قلب الدنيا. اهم حاجة ان احنا نمشي على الطريقة هنطلع احلى بسكوت. شايفين البسكوتة يا جماعة كمان من ارضيتها. تابعوني على صفحتي مملكة الحلويات عشان هنشوف كل جديد، وشكرا.